بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله ومرحبا بكم في السلسلة الرابعة اللي خاصة بكلاسي لي زوبجي. اليوم ان شاء غنديرو لا موديليزاسيون دان بوان دون لو بلان. نبداو. اش كيقول ليكزارسيس؟ كيقول créer la classe point définie par son abscisse et son ordonnée. Donc la classe point معرفة بان abscisse en ordonnée. Donc غنجي هنا ويكون دو تيب int. Donc غندير int abscisse virgule ordonnée. هذا السؤال الأول. السؤال الثاني définir le constructeur paramétré qui initialise l'objet point. Alors un constructeur ماشي par défaut, constructeur de paramètres. Donc on va créer هنا public point qui ياخذ le même nom بحال la classe. وهنا les paramètres اللي غياخذ فغنعطي int نسمي x اللي هو l'abscisse هاد المرة virgule int y. والغرض من هذا الكونستركتور هو l'initialisation ديال هاد لي فاريابل دانستونس هاد l'abscisse و l'ordonnée. غنشد الاكس اللي كاين هنا وغنحطو في l'abscisse. اذا غندير abscisse égale x point و ordonnée égale y. اذا شديت لي فالور اللي غيكونوا هنا وخزنتهم في هاد l'abscisse و ordonnée باش نخدم بلي فالور فاش في لي زوطخ ميثود اللي غنكري في هاد لا كلاس. Définir la méthode toString qui renvoie les coordonnées du point. Alors la méthode toString غير الغرض من نعقلوا على هاد la méthode toString في كاع لي بروجي اللي غنكريو في كاع لي بروغرام اللي كنكريو غادا غير كتعرض لك لي فاريابل ديالك sous forme d'une chaîne de caractères. يعني غير هاد l'abscisse و l'ordonnée غنعرضوهم sous forme de chaîne de caractères. اذا غنجي هنا وندير public وهاد la méthode غتعطيني une chaîne de caractères. يعني غتغونفويي لي une chaîne de caractères. دونك غندير string type d'envoi يكون string ولا méthode سميتها toString وهادي كتريتورني. دونك return le mot clé return اللي به كنغونفويي وغنغونفويي une chaîne de caractères. فاش غندير les coordonnées du point sont en deux points ونحل parenthèse نجي هنا نكونكاتيني ونعطيه l'abscisse الأول بلس نكونكاتيني ندير واحد فيرغول ونعاود نكونكاتيني ونعطيه l'ordonnée ونكونكاتيني pour la dernière fois ونعطيه قوس مسدود وندير بوان فيرغول. إذا هذه غير الصيغة اللي اختاريت أنا باش نعرض بها هاد شين دو كاركتير. غنكتب ليه لي كوردوني ديال هاد لو بوان سون ويحل ليا قوس ويعطيني لابسيس فيرغول لوردوني بطريقه باش كنعرضو ان بوان في لو بلون. هكا كنديرو كنجيو مثلا لو بوان ا كنحل القوس وكنعطي هنا مثلا 1.2. اذا هادشي داز هنا هو هادشي داز هنا. هكذا نكون نسينا لا ميثود toString. Alors 4 définir la méthode affichée qui affiche les coordonnées. Alors méthode affichée غير غتافيشي ليا هاد لا شين دو كاركتير اللي غتجي من لا ميثود toString. غنجي هنا ندير public void affiché وغندير system.out.println وهنا غندير لو مو كلي 10 اللي كيعني لوبجي كورون لوبجي اللي كرييتي من لا كلاس بوان لوبجي اللي راحنا خدامين فيه دابا 10 بوان وندير toString. نجي هنا 5 définir la méthode déplacer qui fait la translation du point par une distance dx et dy. C'est ça. Alors déplacer كدير هي الازاحه ديال النقطه بواحد المسافه بالنسبه للافاصيل وواحد المسافه بالنسبه للاراتيب. يعني غتاخذ جوج ديال لي بارامتر وغتغونفوي وما غتغونفوي ليا والو. يعني غتكون دو تيب void. اذا نجي هنا public void déplacer وغتاخذ جوج ديال لي بارامتر int dx virgule int dy وغتهز ليا لو بوان وتزيد عليه المسافه بالنسبه للافاصيل والمسافه بالنسبه للاراتيب. اذا غتشد لابسيس وتزيد عليه لا ديستانس دي اكس دونك بلس ايكالا دي اكس وتشد لوردوني وتزيد عليه دي اي. الوغ هاد الكتابه معناها شد لابسيس زيد عليه دي اكس وحطو ليا في لابسيس. كنا قلنا بحال هادي بحال هادي. انا ندير هنا كومونتير ابسيس ايكالا
ابسيس بلس دي اكس. هاد الكتابة وهاد الكتابة بحال هادي équivalent لهادي. مزيان. Donc on fait la méthode déplace. Sixième question, définir la méthode distance à origine qui retourne la distance entre le point courant et l'origine. هاد la méthode واش كتاخد شي paramètre؟ لا. انتم كتلاحظوا ما كاين حتى paramètre. Qui retourne يعني qui renvoie la distance. La distance غتكون de type double. إذا هاد la méthode ما كتاخد حتى paramètre ou كتrenvoyer une valeur double. نجي هنايا ندير public double distance à origine ou كترونفويي. دونك غندير return ونرجع هنا باش نقول لكم هي الصيغه باش كنلقاو لا ديستانس اونتر دو بوين. لا ديستانس ما بين لو بوين A و لو بوين B هي الجذر ديال اوفسول النقطه الاولى ناقص اوفسول النقطه الثانيه كلشي اس 2 زائد اول2 بالنقطه الثانيه ناقص اول2 بالنقطه الاولى كلشي اس 2. اذا لوريجين هو لو بوين 0 0. اذا هاد الاوفسول الثاني غيتلغى فغتبقى ليا اكس بي او كاري بلس ايكغيك بي او كاري. اذا الاوفسول ديال النقطه اس 2 زائد الاوتوب ديال النقطه اس 2 لان قلنا لوريجين 0 0. اذا غنرجع هنايا وغندير ريتيرن غنخدم بالجذر والجذر كاين في لاكلاس مات فغندير مات بوين كما تعلمنا كاين لا ميثود اس كيو ار تي اللي كتعطيني الجذر ديال العدد اللي وسط الاقواس ديالها. وشنو العدد اللي بغيت ندير ليه الجذر؟ هو لابسيس اس 2 زائد لوردوني اس 2. لابسيس اس 2 هو لابسيس فوا لابسيس زائد لوردوني فوا لوردوني بوان فيرغول. اذا غيضرب لابسيس في لابسيس باش يعطي لابسيس اس 2 وغيضرب لوردوني في لوردوني باش يعطي لوردوني اس 2. غيجمعهم ويدير لهم الجذر باستعمال هاد لا ميثود اس كيو ار تي اللي كاينه في لاكلاس مات. وهادشي هو اللي غتغونفويي ليا لا ميثود ديستانس ا اوريجين. هكذا نكون سالينا لا ميثود ديستانس ا اوريجين. اخر سؤال هو ديفينير لا ميثود ديستانس ا اوتر بوين ونعطيه في البارامتر ان اوبجي بوين ونسميه بي qui retourne la distance entre le point courant et un autre point. Le point courant هو مثلا A في هذه الحالة. Alors le point اللي مكريين منه un objet هو le point A. Alors فكنحسب la distance ما بين داك le point courant و un autre point B كندوزو هنا comme paramètre. إذا غتاخد un paramètre و غتغونفويي ليا un double. إذا غنرجع للنيتبينز وندير public double, le type d'envoi qu'on a envoyé une valeur double, on se met distance à autre point. On a fait un paramètre point. Alors, on va donc return, on va dire mat.sqrt. Alors, on a اش غنعطي؟ قلنا غنعطي لابسيس ديال لو بوين ناقص لابسيس ديال لو بوين بي. دونك ابسيس موان بي بوين ابسيس. اش درت هنايا؟ لابسيس ديال لوبجي اللي كرينا لو بوين اللي كنخدمو به و لابسيس ديال لو بوين بي اللي بغيت نحسب المسافه ديالو على لو بوين ديالنا. اذا وباش خدمنا هنا قلنا كرينا ان اوبجي بوين سميناه بي. اذا كنكتب بي وكندير بوين فكيعطيني لا ميثود ولا فاريابل اللي كاينين فيه فخدمت بلابسيس ديالو. الوغ هذا مالو خصو يتضرب في نفسو. دونك غنجي غنكوبي هادشي باش ندير اس 2. غندير هنا ونحل واحد القوس هنا بعدا نزيدو قوس غنجي هنا فوا ونحل القوس ونكوبي هادشي. اذا لابسيس ناقص لابسيس ديال لو بوين بي مضروب في لابسيس ناقص لابسيس ديال لو بوين بي. اذا هادشي هو اس 2. ندير هنا زائد وندير لا ميم شوز في لوردوني. غنحل القوس غندير اوردوني موان بي بوين اوردوني ياك. نهبط هادشي هنا باش يبان لكم. ونجي هنا وندير فوا ونكوبي هادشي كونترول سي كونترول في وهنا ندير بوين فيرغول. نعاود نشرح دابا. لابسيس ناقص لابسيس ديال لو بوين بي هي هذه اللي كاينه هنا. ها هي لابسيس ناقص لابسيس كلشي اس 2. الوغ اس 2 درناها هنا بانني ضربتو في نفسو جوج ديال المرات. ها هي
لابسيس ناقص لابسيس ديال لو بوان بي مضروبه في لابسيس ناقص لابسيس ديال لو بوان بي، هذه هي او كاري. والثانيه لوردوني ناقص لوردوني ديال لو بوان بي مضروب في لوردوني ناقص لوردوني ديال لو بوان بي اللي هي اس 2. هادشي كامل وسط لا ميثود اس كيو ار تي، يعني غادير ليه الجذر. ومنين جبنا هاد لا ميثود اس كيو ار تي من لا كلاس مات، وهادشي كامل غتغونفويي ليا هاد لا ميثود بهاد لو مو كلي ريتيرن. مزيان، اذا هكا نكونو سالينا لا كيسيون ديالنا. بقى ليا دابا غير ندير واحد لا كلاس باش نتيستي هاد المسائل هادي. غنجي هنايا البروجي ديالنا غندير كليك دغوا في الباكيج هنا نيو جافا كلاس ونسمي لا كلاس تيست بوين، مثلا تيست بوين، ندير فينيش. ها هي تكريات. دونك وخصني لا ميثود مين، فغندير كونترول اسباس وها هي لا ميثود مين. الوغ ونجي وسط لا ميثود مين ونكريي ان اوبجي من لا كلاس بوين، فغندير بوين ونسمي l'objet A, le point A, égale new point. وكتلاحظوا غير نورمالك عليه كيعطيني لو كونستركتور بارامتري. راه شفتي ما كيعطينيش كونستركتور بار ديفو. اون فوا كتكري كونستركتور بارامتري في لا كلاس كيولي هو اللي كيخدم. الوغ وهنا نعطي احداثيات، اذا خليتهم 0 0 غيكون هذا لو بوين ا هو لو بوين او. الوغ انا بغيتوش يكون لو ميم بوين، فغندير هنا 1 هنا 3 مثلا. اذا كرييت ان بوين ا لي كوردوني ديال 1 و 3. الوغ باش نافيشيه غندير سميت لوبجي اللي هو ا وندير بوين ونكليكي على لا ميثود افيشي، نختار لا ميثود افيشي. الوغ ونطلع الاوتبوت هنا باش يبان لكم. الوغ الا خدمت دابا البروغرام ها هو كيطلب منك شكون هي لا كلاس برينسيبال، فاختار ليه تيست بوين دير اوكي. غتلاحظوا لتحت لي كوردوني دي بوين سون 1 3. الوغ واش غندير دابا؟ غنديبلاسي لو بوين، فغندير ا بوين لا ميثود ديبلاسي ها هي، و كنعطيه بشحال بغيت نديبلاسيه. الوغ الا بغيت نديبلاسيه مثلا 1 بالنسبه للابسيس و1 بالنسبه للوردوني، فبلاصه 1 3 غيولي 2 4. ايوا افيشيه عاوتاني ندير ا بوين افيشي، فافيشيتو قبل ما نديبلاسيه فكان فيه 1 3 كما كتلاحظوا هنايا. الا افيشيتو من بعد ما ديبلاسي غيعاود يدير ليا 2 4. غنخدمو كتلاحظوا ها هو 1 3 2 4. عندنا ميثود ديبلاسي هي تاكدنا حتى هي منها. دابا نخدمو بلا ميثود ديستونس ا اوريجين. دونك ندير ا بوين ديستونس ا اوريجين ها هي. الوغ بوين فيرغول و ديستونس ا اوريجين كتعطيني ان دوبل، فنخزن هادشي في ان دوبل. نسمي دوبل نسمي دي ايكال ديستونس كتساوي هادي، ونافيشي هاد لا فاريابل دي. فندير سيستيم بوين اوت بوين println وندير هنا دي ونخدم البروغرام. ها هي لا ديستونس ديال هاد لو بوين على اوريجين، لان لو بوين ما بقاش في هادشي اللي كان في الاول، حنا ديبلاسينا لو بوين. فلو بوين ا راه الاحداثيات ديالو هما هادو. اذا هاد لا ديستونس اللي لقى هنا راه هي لا ديستونس ديال هاد لو بوين على لوريجين. الا طبقتي ديك القاعده درتي 2 اس 2 زائد 4 اس 2 وسط الجذر راه هو هادشي، هي هادشي اللي كاين. الا بغيت نافيشي لا ديستونس ديال هاد لو بوين اللي لي كوردون ديالو هما هادو، فغنهز هاد لا لين، نهز هاد لي دو لين كونترول اكس ونجيبهم هنايا قبل ما نديبلاسي لو بوين. الا خدمت البروغرام ها هو ها هي لا ديستونس ديال هاد لو بوين على لوريجين. دابا لا ديستونس ديال لو بوين على ان اوتر بوين، اذا خصني نكريي ان اوتر بوين هنا، فغنجي ندير بوين ونسميه بي ايكال نيو بوين ونعطي الاحداثيات ديالو باغ اكزومبل 2. نجي هنا ندير 2 2 2. الوغ ونجي هنايا وندير ا بوين ديستونس ان اوتر بوين وراه هو خدا بي اوتوماتيكمون. الوغ و هادشي كيعطيني ان دوبل عاوتاني، فنسمي هذا دي واحد ديستونس واحد. ونجي هنايا نكري اون اوتر فاريابل نسميها دي 2 دوبل دي 2 وعاد تاخد هادشي كامل. دونك نكوبيي كونترول اكس ونحطو هنايا كونترول في طلع شي فوق ونافيشي هادي. دونك نجي لهاد سيستيم بوين اوت كونترول سي
كونترول في ندير هنا تي دو. الوغ ونخدم البروغرام. لا ديستونس ما بين لو بوان ا و لو بوان بي هي 2.0. علاش؟ لو بوان بي شنو فيه؟ جوج و لو بوان ا هاد المرحله من بعد ما ديبلاسيناه فيه 2.4. اذا لا ديستونس ما بين 2.4 راه هي جوج ديال لي زوردوني لاحظتو، لان لابسيس ما كيتبدلش. اذا الفرق ما بين هاد لو بوان وهاد لو بوان هو اننا طلعنا بجوج الفوق. لاحظتو من جوج هنا طلعنا ل4. اذا لا ديستونس هي جوج، هي الافيشه ليا هنايا. الوغ المساله الاخرى اللي نقد ندير اني نقد ما نكرييش ان بوان بي هنايا، نقد نجي ديريكتومون وغندير دوبل واحد لا ديستونس الثالثه دي 3 ايكالا ا بوان ديستونس ان اوتر بوان، ونجي هنا وهنا نكريي لو بوان جديد. فندير نيو بوان وهنا نعطيه لي كوردوني اللي بغيت، مثلا بغيت 5 3 و هنا دي 3 ونجي ونافيشي. دونك سيستم بوان اوت بوان println وهنا ندير دي 3. الوغ ونافيشي. الوغ سي لا ميم شوز. الوغ شنو اللي اختلف هنا؟ انني ما احتاجيتش نديكلاري لو بوان الفوق، يمكن لي ندير لو بوان نكريه اوتوماتيكمون وسط لا ميثود ديستونس اوتر بوان. فاش كندير نيو بوان راه ديجا كريا ليا هنا واحد لو بوان، ولكن واش سماه؟ راه ما سماش هنا. راه الفرق انني هنا بي عطيتو لو نون، هنا نيو بوان وخليتو انونيم. الوغ ان بوان انونيم ما مسمينوش، غير كتخدم به بدون ما تسميه. الا محتاج انت دير به واحد الخدمه اخرى فهاد الخدمه هادي ما بقاتش خدامه، خصك تجي ديكلاريه الفوق. اما الا بغيتي غير تحسب لا ديستونس ما بين لو بوان او ان اوتر بوان ديريكتومون يمكن لك دير لها هكذا. اذا كنتمنى الاكزرسيس يكون واضح، واللي ما فهمش شي حاجه يعاود يتصنت ليها مره اخرى، وغنديروا بزاف ديال الاكزرسيس ان شاء الله تتوضح المسائل. ونشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمه الله.